مبدئيا أنا من الناس اللي ممكن أستعمل كذا جهاز في نفس الوقت، فكنت محتاج بصراحة إن أنا يكون عندي ماوس احترافي وفي نفس الوقت يكون ماوس مش غالي جدا عشان خاطر ما ادفعش فيه فلوس كتير. طيب ماوس احترافي يعني إيه؟ ماوس يكون وايرلس وفي نفس الوقت ممكن إن أنا أوصله بكذا جهاز من غير أسلاك ولا من غير انتلات وحاجات كتير ودوشة. الماوس ده بصراحة هو الماوس اللي أنا النهاردة جايبه لكم، ماوس من شركة رابو M100، ماوس احترافي بسعر خرافي جدا جدا، وهتحتاج انك انت تعرف الماوس ده بيشتغل على كام جهاز، وكمان هنعرف ازاي هو مصنوع والماتيريال بتاعه هل فعلا يستاهل الفلوس اللي انت هتدفعها فيه ولا لا. فتابعنا بعد الانترو، خليكم معانا تستفيد استفادة كبيرة، وما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. خليكم معانا. الماوس من شركة رابو ماوس M100 عبارة عن ماوس سايلنت. يعني ايه كلمة سايلنت؟ يعني انك انت مجرد ما تعمل عليه كليك على اي طرفين ده هيكون من غير صوت. فكمان الميزة دي ميزة كويسة انك انت ساعات ممكن تشتغل بالليل او تشتغل مثلا في مكان فيه مثلا ماوسات كتير وفي اجهزة كتير، فالكليكات دي بتعمل صداع لناس كتير. الماوس ده ممكن تستعمله لثلاث أجهزة عندك، يعني ممكن توصله على تليفونك أو توصله على الآيباد أو كمان ممكن تشبكه على اللابتوب. بيتوصل عن طريق حاجتين، في بيجي معاه انتلة زي اللي انتوا شايفينها دي بتوصلها وبيشتغل دايركت. مجرد ما تعمل له اون في زرار في الظهر بتاعه، مجرد ما تعمله اون بيشتغل عن طريق الانتلة دي على طول من غير أي توصيف ولا أي حاجة. كمان بيشتغل عن طريق الأجهزة اللي فيها بلوتوث، عن طريق ان في زرار تحت كده في الظهر زي ما هنفتح الجهاز معاكم ونشوفه. طبعا انا فتحت الجهاز وجربته، بس يعني عشان نعرف بس هو بيجي ايه بالظبط. هو بصراحه العلبه بتاعته علبه كويسه ومتقفل تقفيل جيد جدا، فهتلاقي الماوس وكمان الانتنه بتاعته في الظهر. ده كل محتويات العلبه، مفيش اي اسلاك ولا اي حاجه. مجرد ما تفتح الجهاز هتلاقي كمان موجود عندك فيه عبارة عن ورقة. الورقة دي انت مجرد ما بتفتح ظهر الماوس في عندك الورقة دي عشان خاطر تمنع ان الجهاز يشتغل عن طريق الحجر الموجود جوه في الجهاز، عشان الحجر يعني ما يحصلوش مشاكل او يخلص او اي حاجة لو مثلا كان متخزن بقاله فترة. فانت مجرد ما بتشيل الورقة دي وتركب عندك الحجر اللي موجود عندك، عبارة عن حجر قلم موجود عندك بيجي مرفق في العلبة، فبتركب كده وتشتغل على طول. هنتكلم اول حاجه على الماتيريال بتاعه الجهاز. الجهاز جاي من بلاستيك، يعني بلاستيك مش افضل حاجه ومش اوحش حاجه، بلاستيك كويس يعني بلاستيك قوي. وكمان هتلاقي عندك زي ما قلت لكم ان هو مكتوب عليه او النوع بتاعه سايلنت عشان خاطر سامعين. حتى لو انا قربت من المايك مش هتسمعوا اي صوت للزراير، مش اي مشاكل. مفهوش زراير كتير، هو الجهاز يعني كليك يمين كليك شمال والبكره بتاعته، علشان خاطر طبعا سعره مش افضل حاجه او مش اعلى حاجه، فهيديلك كل اللي انت محتاجه على قد اللي انت هتدفعه. تمام. ازاي هنشغله؟ مجرد ما احنا شبكنا معانا اللي هي الانتلة في الجهاز، عندك هنا هتلاقي فيه زرار من تحت مكتوب عليه اون واوف. هنفتح الجهاز، مجرد ما بتشتغل او تحط الانتلة في اي جهاز في USB هتلاقي عندك اشتغل معاك الجهاز، مفيش اي مشاكل. طيب ايه كمان اللي احنا ممكن نستفيد منه في الجهاز ده؟ هو انك انت ممكن تشبكه عن طريق البلوتوث. عندك في زرار تحت كده في الظهر هتلاقي مكتوب عليه او شكل البلوتوث عندك، مجرد ما بتضغط عليه ضغطة طويلة لغاية لما تنور عندك باللون الأحمر. مجرد ما بتضغط عليه حوالي 3 أو 4 ثواني فبتعمل كونكت مع أول جهاز تعرف تشبكه عليه. فأنت هتيجي تختار البلوتوث تبدأ تعمل سيرش، هتلاقي مكتوب عليه رابو M100 أو 5
يعني علامة البلوتوث تبدأ تعمل كونكت وتبدأ تشتغل بالجهاز. طيب هتحول الجهاز لجهاز تاني، يعني ممكن نعرف نشبكه عن طريق التليفون كمان لو انت حابب الكلام ده اهو. تفتح برضو البلوتوث، تبدأ تضغط حوالي 3 أو 4 ثواني على نفس الزرار اللي هو البلوتوث عشان خاطر يبدأ يعمل كونكت وتعمل سيرش تاني على الجهاز. فالماوس ده برشحه وبجدارة، لأني بصراحة كنت يعني محتاج ان انا اجيب ماوس يديلي نفس الحاجات اللي انا محتاجها. جهاز بصراحة مقيم جدا وممكن تستفيد بيه استفادة كبيرة، بدل ما يكون عندك كذا ماوس على المكتب وفي دوشة وفي اسلاك وحاجات كده كتيرة. فبصراحة برشحه ليكم بجدارة. الماوس ده انت ممكن تجيبه من امازون مصر، موجود دلوقتي على الموقع. السوق طبعا اتغير لامازون، هتلاقيه يعمل في حدود حوالي 230 جنيه. كمان الماوس ده بيقول لك ان عمر الافتراضي بتاع البطارية ممكن يشتغل معاك ل9 شهور، طبعا على حسب استعمال الشخص طبعا، وعلى حسب المدة اللي هتعرف تستعملها بيه الجهاز. مثلا يوميا بيقول لك ان هو ممكن يقعد معاك حوالي 9 شهور. في طبعا ماوسات افضل بكتير جدا زي لوجيتك، ماوس طبعا يعدي ال 2000 جنيه والكلام ده اهو. فانت مش هتحتاجه طبعا. لو انت محتاج انك انت يكون عندك ماوس تعرف تشغله على كذا جهاز وفي نفس الوقت طبعا الحساسيه بتاعته كويسه، يعني بصراحه انا بقالي يعني شويه حلوين كده بجربه، ولغايه ما خدت فكره كويسه عنه، وحاولت ان انا يعني ياخد معايا كذا وقت بحيث ان انا لما نقول لكم التجربه يكون تجربه صادقه. ولو حد حابب ان هو يشتري جهاز فيشتريه وهو مطمن. جهاز كويس جدا، ماوس بصراحه هيغنيك عن الاسلاك وهيغنيك عن انك يكون عندك كذا جهاز. فلو عجبك الفيديو يا ريت ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. في النهايه سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. نشوفكم في فيديو جديد. سلام عليكم.